أنا لست أهجو الحاكمين وإنما أهجو بذكر الحاكمين هجائي. أمن التأدب أن أقول لقاتلي عذرا إذا جرحت يديك بدمائي؟ أقول للكلب العقور تأدبا دغدغ بنابك يا أخي أشلائي؟ أقول للقواد يا صديق أو أدعو البغي بمريم العذراء؟ أقول للمأبون حين ركوعه حرما وأمسح ظهره بثنائي؟ أقول للص الذي يسطو على كينونتي شكرا على إلغائي؟ إن لم يكونوا ظالمين فمن ترى ملأ البلاد برهبة وشقاء